السلام عليكم. دائما مع الجديد والحصري. لاول مرة غنشارك معكم هذا الجهاز من شركة ماجيك الكي 99، كيجي ب télécommande vocale Bluetooth، اول جهاز بنظام Google TV. اليوم غنكتشفوا هذا الجهاز وغنشوفوا اشنو فيه. كما كتشوفوا معايا، الجهاز كيدعم البلوتوث، كيجي ب télécommande vocale كدعم البلوتوث، كيجي ب 2 جيجا، 16 2 جيجا في la RAM و 16 جيجا في ال mémoire. نفتحو هاد العلبه. الجهاز ديالنا هو هذا، كما كتشوفوا فيه جهاز صغير كيجي بمنفذ ديال HDMI، كيدعم ال optical. اغلبية ديال الاجهزة ديال TV box ما كيدعموش ال optical، هذا كيدعم ال optical. وال charge ديالو ديال 12 فولت، يعني ما تخافش على انه يتحرق ولا شي حاجه، 12 فولت. كابل ديال الانترنت وكذلك ال AV الا بغيتي تخدمو مع شي تلفازه عاديه، يعني كيخدم مع تلفازه صندوق عاديه، كيخدم مع البلازما، كيخدم مع اي تلفازه كما كانت كتبدا smart. فيه منافذ كذلك ديال USB يات، نظام Google TV. كيجي مع ال chargeur ديالو اللي هو هذا 12 فولت، chargeur 12 فولت ماشي 5 فولت، ما تخافش عليه انه يتحرق. télécommande كما كتشوفوا معايا بحال الشكل ديال ميكول، على الشكل ديال ميكول. فيها الزر ديال يوتيوب، الزر ديال Netflix، Premium Video، vocal هي انك تقدر تتحكم بها، تهضر بها، بلوتوث، يعني كيدعم حتى البلوتوث الا بغيت تكونيكتي مع شي ampli، مع شي حاجه. Ultra HD، الصورة qualité، اللهم بارك، شي حاجة ناضيه، اللهم بارك. دابا غنشعلوه في التلفازه وغنشوف. بالنسبة لهذا الجهاز كما كنا كيجي بثلاثة ديال الاشتراكات. الاشتراك الاول اللي هو TV Plus اللي تابع لدريم، شي حاجة qualité، اللهم بارك، شي حاجة زوينه، فيها عام ديال الاشتراك. كيجي كذلك بعام ديال فلاي IPTV، qualité شوية ناقصه. وكيجي كذلك ب3 اشهر ديال دريم TV، يعني qualité، اللهم بارك، شي حاجة ناضيه. دابا غنكتشفوا الجهاز. اول ما كيوصلك الجهاز كيوصلك على هذا الشكل، كتشعلو كيشعل لك على اللغة على هذا الشكل. كنديرو تخطي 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 وكندوزو ال wifi، câble، تكليكي على home، كتلجيك ماجيك ديال اولا الشاشة الرئيسية ديال التلفازه على هذا الشكل، الشاشة الرئيسية ديال TV box. اول حاجة غنديروها اننا غنجو للتحديث، نديرو ال mise à jour الجهاز باش كيجينا بنظام Google TV. كنجو لهنا، هادي كما كتشوفوا معايا device، من بعد كنجو outils، ومن بعد هنا كنديرو ليه mise à jour، يعني تحديث، باش كتجينا بالواجهه ديال Google TV. كما كتشوفوا معايا، فاش كندوزو ليه ال mise à jour على هذا الشكل كيولي بنظام Google TV. حنا دوزنا ليه دابا ال mise à jour، كنتسناو غير يكمل. كما كتشوفوا معايا، فاش كمل ال mise à jour ديال الجهاز ديالنا كيجينا على هذا الشكل، الواجهة على هذا الشكل. L'application ديال الاشتراك ديال عام هي هذه كما قلنا Plus TV، كذلك هذه عام فلاي، وكذلك 3 شهور هنا. L'activation ديالهم جد سهله. بالنسبة لدريم l'activation ديالها اربعة الاصفار، كتدخل على هذا الشكل، كطلبك هنا الكود، كدير اربعة الاصفار، اربعة الاصفار، الكود ديال l'activation ديال دريم. عندنا كذلك فلاي، فاش كتدخل على هذا الشكل فلاي ما كتحتاجش شي كود، كتكونيكتا اوتوماتيك، يعني هي كيكون فيها ال code déjà، كتكليكي غير على activation كتاكتيفا direct. كذلك كاين عندنا Plus TV عام ديال الاشتراك، هذه كتحتاج 8 ديال التسعودات، 8 ديال التسعودات، تسعود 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 ديال 8 المرات، وكتاكتيفا اوتوماتيك حتى هي بحال الشكل ديال دريم. هذه هي الرسمية ديالو اللي كتجي معاه عام بواحد ال qualité اللي واعره، اللهم بارك، الشاشه، يعني العدد ديال القنوات وعدد ديال الافلام والمسلسلات. راه دريم معروفه، دريم معروفه، qualité واعره، و Plus TV راه تبع دريم. هذا هو الشرح ديال اليوم اللي حبيت انني نشارك معكم هذا الجهاز ديال من شركة Magic Q99 بنظام Google TV، اصغر جهاز بنظام Google TV. بالنسبة اللي خاصو هذا الجهاز، كل ما عليه انه ي demander من عندنا. فبالنسبه للثمن ديالو 350 درهم، واصلك حتى لباب الدار.